اسف على السحبة على القناة، انا اسف جدا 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 جند جدا، بس انا جدا. طبعا اني اسمي رامي جيمر اكس، الحقيقي اسمي رامي، و اني من عائلة قنة، وعمري 9 سنين. bye bye، لا تنسون تعطونا like و share و subscribe. اريد هذا المقطع 10 10 10 لايكات. okay، bye.